السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على هاد الناس. على بالكم باللي كيما الزفزاف كيما سرار، يعني اللي يكون في علمهم هادو الناس اللي راهم مأمورين، خاصة زفزاف. يعني دير حسابك زفزاف راك جاي باش تغطي على فضائح ووثائق فقط، ما راكش جاي، ما راهمش الناس اللي تضرب عليك باش تخدم الرياضة الجزائرية، باش يكون على بالك سي زفزاف. هذه باش ديرها في علمك، باش تدخلها مليح في راسك. راهم جايبينك والناس هي جايباتك باش تخدم بيك، باش تغطي لهم على الفضائح تاعهم، الاموال التي نهبت والوثائق وال contrat تاع الاديداس المزورة. كاين بزاف صوالح راهم جايبينك. حذاري وحذر يحذروك لو كان طلعك عائلتك، خدموك في trois matchs في التربص التالي خدمت ça y est c'est bon. شو نهار اللي جيت نعطيك انا معلومات، نهار اللي جيت المدرب تاع الزنديق الا تكلم معاك كان يتكلم مع الوزير والوزير يهدر معاك. نهار اللي جيت في افريل، نهار اللي وخروا قدموا امين لابدي كبش الفداء، كبش العيد. خاطر انا نقولها لكم ونعاودها لكم، هذه حقيقة. يعني الانجازات للمدرب، الانهزامات سبعة خونة، قرعة ريحة، قرعة شامبوا، طرف صابونات، الإعلام، الكاميرات، شو المهم الإنجازات للمدرب والخسارة خاطئ ماشي هو. وشاهدنا المدرب تاع البرازيل. نقول هذه الكلمة normalement ما نقولهاش، أنا إنسان ما بصح نقولها لكم. البرازيل في كرة القدم وما أدرك البرازيل، المدرب تاعها شهدر. شتو التصريح تاعي شهدر؟ قال لك المدرب اللي غير poste تاع joueur يديروا من جهة اليمنى يديروا الجهة اليسرى، قال لهم بالنسبة لي أنا ماشي مدرب كاع ولا يفقه شيئا في كرة القدم. قالها تاع البرازيل. بالك ما شافوهاش دوك العاهرات تاع اليوتيوب، بالك كو قالها كو دارها ماجر كاع يقولوا يعرفوا خير من ماجر، كو دارها سلاطني كاع ولاو يعرفوا خير من سلاطني. انا نهار الكاميرون mais ولينا نعانو، وليت نقول الو فايد الو فايد، الجزائر راهي تعاني. انا فانيك والله لا تفكرت فايد و deuxième mi-temps وما كاش التغيير وما كاش الخطة، تفكرت فانيك راخو كسمو غوركيف، وليت نقول الو غوركيف الو غوركيف، الجزائر l'Algérie راهي تعاني والله العظيم. انا كي تفكرت واحد الاغنية الو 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 l'Algérie تعاني، هي تفكرت قلت انايا هذو الناس اللي هم يعيطوا عليهم نهار الكاميرون وعلى ما يسلكوناش، على ما يسلكوناش نهار الكاميرون، على ما يسلكوناش نهار كوت ديفوار مباراة مصيرية، على ما يسلكوناش. على بالكم باللي ال Coupe d'Afrique اللي فاتت 24 فريق، على بالك باللي كلاسينا troisième قبل زوج توالا بالمقلوب، كي تقلبها تصيب روحك ب classé troisième قدام زوج توالا، troisième قدام زوج توالا. أسوأ مشاركة في تاريخ كرة القدم الجزائرية. ماجر وما دارش كيما هكا، ماجر وما دارش هذه العبسة، ماجر أسوأ مدرب وما دارش هذه العبسة. اما لا نقولها لك سي زفزاف، انا كي راني نقول سي زفزاف ماشي طريقه راني ندافع على كيسموه على سرار، لا كل كاع يبغوا الماعون تاع الطعام، كاع يبغوا الماعون تاع الطعام ساكن، الماعون تاع الطعام باللحم والخضره. انا نقول لكم وكاس تاع الكوكا في طول ايريسبيري مساكين، ما يبغيش روحو يقعد منتفخ، يبغي يضرب كاس تاع الكوكا في طول تفركت له، ايوا في طول يزيد يعمر فانيك. هادو كيما هكا. ليكن في علمك يا سي زفزاف، راهم جايبينك، ماشي جاي باش تخدم كرة القدم، ماشي جاي باش تحمي l'équipe nationale. راك غلط، والناس راهم يغلطوا فيكم باش يقول لك باللي زفزافه جايبه يحمي كرة القدم الجزائرية. non، ماشي كيما هاك خويا، لا، راك جاي باش تحمي الملفات الفساد، ال contrat تاع المدرب، الشهرية تاع المدرب، شحال كانوا ينيغوسو مع l'équipe nationale باش يلعبوا غير ماتش واحد، شحال كانوا ينيغوسو باش غير يجوا entraînement واحده، entraînement واحدة مقيومه 500 اورو. يعني انا ما نعرفش هذا تاع الاورو كلش، بصح قالوا لي 10 ملايين في النهار. ديروا حسابكم 15 jours شحال طيح هذه، غير entraînement واحده، غير entraînement واحدة برك، entraînement واحدة برك. هذا مكان حب الوطن، حب الوطن. والحمد لله راه جا، راه ورالكم واحد يعرف كيفاش يدغدغ الشعب الجزائري، العواطف تاع الشعب الجزائري. راه علمكم المدرب تما وين ما كاين انهزام، يعني قال خرجوا تبكوا، شاهدناهم التالي هذه قاع الناس تبكي تما، اللي يخسر يبكي. دغدغ، تك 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 تك، غريان صغير، تك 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 تك. عبضوا لكم يعني العقلية تاعكم، يدغدغك سايك سايك تولي سايك او مسكين، يدغدغوا لكم المشاعر بالدموع التمساح. هذا مكان منا يبكي لك ومنا ينهش لك، يبكي لك من وصاحبه ملي ينهش. خزينة الفاف يكون في علمك يا زبزاب، وين خزينة الفاف فارغة، حيث صرفت كل الأموال التي كانت في حساب الفاف والتي قدرت يومها بأكثر يعني من نقولوا 700 مليار سنتيم جزائرية، وكذلك مبالغ مالية معتبرة باليورو والدولار. اليوم الخزينة فرغت وكل الأموال صرفت في مشاريع وهمية لا تخدم الكرة الجزائرية. اليوم الاتحادية الجزائرية لكرة القدم الذي كانت أغنى اتحادية في إفريقيا أصبحت أفقرهم، وهو يعني وهي مثقلة بالديون. باش يكون على بالك سي زفزاف، كي انت كي سرار، كي انت كي سرار، ولي تحسب بلي راني نقول لك انت راني ندافع على سرار، كي انت كي سرار في زوج، في زوج مكاش. surtout زفزاف وين الناس يدافع على زفزاف بطريقة يعني شوية تحس بلي كاينه حاجة، سبحان الله، يعني اموال ملفات، وما على خافوا من الحاج، خافوا من الحاج. ماشي دروك الا واحد يبغي كاع العام يهدر يقول لك رانا محقره مع les arbitres، رانا محقره من راهم يحقرونا les arbitres، من بعد ما تجوش تبكونا. ما قبل تا واحد يبكي يقول لك باللي حقروني. نتوما بغيتو الاغتصاب، والاغتصاب راه يجيكم حلو. شاهدناكم خسرنا امام المغرب، خسرنا امام فرنسا. انا قلت لكم الصفقة جديدة، على بالكم كي صفقة جديدة كما تصفقوا كيما هكا، قسما بالله قلت لكم هاك تصفقوا هاك، خاطش على وليتو ولا الاغتصاب يبان لكم انجاز، يبان لكم شرف. انا نقول لكم هذه الجزائر نقول لكم شابقه فيها، والحمد لله يا ربي بقات المؤسسة العسكرية برك، الحمد لله يا ربي. وماكو عليكم نتوما، الحمد لله يا ربي. هاك تشوف يقول لك مدنية مدنية، راهي وين راهي مدنية؟ بغاو يردوكم ل 62. زيد قال لكم مدنية، ما عطوها لازم شباب شباب، عطاوها لزاتشي وعطاوها لجماعة زاتشي الذراري. شو كي داروا لها؟ شو كي داروا لها؟ مكاش ناي ناي حاجة مكاشي. بعد يجي يقول لك يا ودي بين خدموا، اللي باي يخدم ويخاف على المنتخب الوطني. ما ندخلش روحي انا في رئيس اتحادية surtout الحاج، والله ما ندخله، نقول خليه يجي يطيح بينا. بصح نتوما ما خممتوش على المنتخب الوطني ولا الجزائر. على نقول لكم والله ما على بالكم بالجزائر المنتخب، خممتوا على جيوباتكم، شكون اللي يمد اكثر. هذه اللي خممتوا عليها، هذه هي.